المنتج اللي معايا النهارده ده غسالة صغيرة لكن تشيل معاك لحد 8 كيلو وبتغسل وبتنشف كمان. لو بتدور على غسالة عملية للسفر أو المصيف أو الأماكن الصغيرة فالغسالة دي هتبهرك حرفيا بإمكانياتها الجبارة. حجمها بيكون مدمج لكن ساعتها بتكون كبيرة تصل لحد 8 كيلو، وكمان مزودة بخيارات للتحكم في الوقت وقوة التشغيل بكل سهولة. والأفضل بقى إنها تحتوي على جزء مخصص للتنشيف والتجفيف عشان توفر عليك وقت ومجهود أكبر. كمان موتور قوي وخامات عالية للجودة وكمان مصممة للاستخدام اليومي لفترات أطول، تقدر تطلبها وتوصلك في أسرع وقت.